انا بعتذر منك لانه صدرت الفاظ، صدرت الفاظ نابيه، صدرت الفاظ نابيه منك، يعني لا يجب ان توجه الى دولة عربية. على كل حال انا اكتفي بهذا القدر. على كل حال بتشكرك وبتمنى عليك ان تغادر الاستوديو لحتى نقدر نكمل هذا الحوار. ما تعلي صوتك، ما عم بعلي صوتي، بس عم بقول لك بتشكرك وبتمنى، لانه ما بدي ادخل معك بجدل ولا بدي ادخل بنقاش. وليد عبود قد ايه قابض؟ ما بسمح لك انك تقول لي قد ايه. لا انا بقبض، لا انا بقبض ولا غيري بيقبض. بدك تظبط كلامك وقت بتحكي معي. بتمنى عليك يعني ان تغادر الاستوديو بهدوء وان تحترم نفسك وتحترم كلماتك. وهلا عرفت بالنتيجة انك ما بتحترم حدا، حتى لا تحترم المحاور يلي بيكون عم يحترمك ويلي بيكون بالنتيجة واقف. على كل حال بطلب من مدير المسرح، حضرة مدير المسرح، بتمنى عليك لانه بالنتيجة لا يمكن ان نستكمل هذا الحوار بالطريقة يلي عم يرد. صحتين. تفضل، خلينا نكمل الحوار. تفضل. اذا بدنا نقول يعني الذي يجب ان يستكمل على.